أزجل في اللون هاي ثماثن أثيج ثماثين وفيديو بوستاكين نهضر أفاكال أكال سبان الشوال يا رمضان. قبل أن نبدو ودينا انشيطاسيون ما زدك كيدينا أمدياز ما زدك كيدينا نغيبا نظن إن يكون يحمل الشوال كل شولا شي ثمان تسيلا كل شولا ثمان تسيلا تبغى تنوال أما ذاك إذا كيبوا كاري تقصي ثموت القبائل أما كنت تضرمو كلي
طاقة من نغنو كي قلنا نقري مثلا تفضل فاكرة في ساعة في الطويقة دونك يسايك لارابور هاك الوكال يسوي لا فيديو ياكي يسوي لا فيديو ياكي وكنا نسناتي غاشي أمك تكررني بروبليم هاكي أشو لا سوليسيون يسني يقن نطف باغ اكزومبل ان بروبليم بوكاين ان بروبليم تريسا دي فوا يونا ديبنو يا خام والزريرة شحال هاديك الجاريس دونك نكوني باش دنف لا سوليسيون دنف لا كلي البروبليم هاكي on doit se référer au code de l'urbanisme نروح على الكود دو l'urbanisme إذا أون تفكير مزيا ذاكي سيني مذانن نتناغن الثالث قد شحال قد يج يبنى دوينا شحال قد يبنى الجارنينس شحال قد يج أغوص باش دير الطاق بون البروبليم هاكي إلا دير سيني مذانن حتى لا يدخل مع لي بارسيلني دونك دو بارسيل فوالا دو بارسيل واكي يبنى ذا هاكي لكن نخدم سيت اون فيو اون بلان موغي شوف لا نيك واكي وري بنادا هاكي تسالست هاكي نخدم اون كولور حتى ثلاثتني هاكي سيت اون فيو اون بلان دونك البروبليم انا اللي دير لا واكي يالا الطويقة هاكي ثلاث حتى هذاكي وكاش نسمي وكاش نسمي بي كي ناسي قد تغلق الطويقة لهنا شي خاطر الجدارة الديستونس يلاقا الديستونس هاكي نسمي ال اون تيل دونك نمشي تروح تمثلتاكي نورمالمون نمشي كدا قد تروح نورمالمون تيتان زعما تروح الاميابل الاميابل تسمى المفاهمة صيفط بلا ما هبط لادمينستراسيون لا جوستيس لكن مشى هضرو داوني غاشي باش هاد والين اياكي وكل بياكي داوني غاشي باش هاد والين يبغون تيجي البروبليم هاكي مي باش هادي تيجي البروبليم هاكي قادرين نديرو سناون ماشي نامبورت كاس يداويو السم كان ماكي باش يتودي البروبليم هاكي باش يدير كاين سوليسيون مي لا سوليسيون نيجاتيف كي قد تي فالابل تي سي با ريغلمونتير هاكي يوث داو التجماس الغاشي باش يتفكر سوليسيون وتجماس هاكي قادرين سي دي جون فالابل ستادير دي جون كومبيتون اون لا ماتيير دونك تيسناث هاكي باش نفايا راه مزوارو هني مايا هذا كنتو فينا راه يونسيكسيني لي تيتون راه مسفهمنا راه يسنا تروح لا ميري لا بيسي سيرفيس urbanisme service urbanisme السيرفيس urbanisme اش خدم دونك دابرو كاع كي يون سيكسين يديرو ثبرات شي المير ثبرات شي المير يبغى اكسبوزي الكاينس بون ومن بعد مير اش يخدم ثبراتنا تدير كاع السيرفيس d'urbanisme. Le service d'urbanisme, ils vont programmer une sortie sur le terrain.
باش هاد واين البروبليم هاكي. اون فوا دون سور التيران هاد واين البروبليم مشي لا. لاش يخدم السيرفيس ديوربانيزم. السيرفيس ديوربانيزم يبغى سو ريفيري او كود دو لوربانيزم. نقول نتنافى هكا هكذاكي. كود دو لوربانيزم. الكود دو لوربانيزم هضر في شغل هاكي. دونك سيبوزون ليكزومبل هكا درنا وقد نخدم سي اون فيو اون بلون. دونك هاد نخدم سيرا اون اليفاسيون سي بدي نسبد داخل ماكي ماشي كاينه. دونك مثلا سمح بالصغار لي مويان نطراسي القاع لو سول. هذا السول هاديك شويه مكاشي للسول. ثاو مزواروني نوال السيا ثاو خامني ويسين وكذا وكذا بي كيف هنا ثاو خامنين اون اليفاسيون. ثاو خام اون اليفاسيون. بون دونك يريست توقن ذاكي إيوان سين ثلاثة. البروبليم اللي دازي لا ذاكي لا ديستونس ذاكي ال دونك وكي خدماتي طون إليفاسيون وكي نساوياش باغ إكزومبل هذا شوف ذاكي دايا بوينا دايا مسيو كمسيو بي. دونك اش نجاد وكي جاد سيبوزون وكي جاد ثلاثة مترات ال إيكال دو إيكال 2 متر. مسيو أياكين شو الجدار لا ديستونس يلاقن. دونك اش يخدم لو تكنيسيان دو لوربانيزم. دابور يقيس لا هوتور بخا كيش حسا اش لو كرون اش شحال مترات. دونك هذاك كالكولي اشني هاكي باغ اكزومبل يا 3 ايطاج كل ايطاج يسع 3 متر صافي لو تور ديال 9 متر. 9 متر هما نتا ذاكي اشو يقرا لارتيكلني اسمح بدقيقة دمك يقرا لارتيكلني. اشو يقرا لارتيكل وكتروحهم الكود لوربانيزم. شو درنا هاكي الشابيتر 1 تروح من الكود لوربانيزم. شابيتر 1 ريغل جينيرال داميناجمون اي دوربانيزم. تروحهم وكي شابيتر 1 تروحهم مع سيكسيون 2 اللي يهضر امبلونطاسيون اي فوليوم دي كونستركسيون. من بعد تروح مع لارتيكل وقيلا 24 شكال 24 اشو دينا لارتيكل 24. دونك اللي دار ماذا خامنين نايش. À moins que le bâtiment ne soit édifié à la limite du terrain, la distance mesurée horizontalement, de tout point de ce bâtiment au point de la limite du terrain qui est le plus rapproché doit être au moins égal à la moitié du bâtiment construit
sans pouvoir être inférieur à 4 mètres. C'est-à-dire, élaguer la distance اللي كتحويش. سمح لي كان ناخد السوليسيون بروبليم هنا ثانية. دونك ماشي دينا هذاك. دونك L est égal à H sur 2 divisé par 2 supérieur à 4 mètres. Distance égale supérieure à 4 mètres. C'est-à-dire 4 mètres, c'est un minimum. C'est un minimum. Donc supérieur égale à 4 mètres. Donc نبدا نقيسو على l'exemple هاكي. شحال نسا H 9 متر. H نسا 9 متر. صافي نطيح 9 متر divisé par 2. Divisé par 2 égale 4,5 mètres. Donc 4,5 mètres. 4,5 mètres هاكي il est supérieur à 4. يكون نديرو فيه par exemple 3 متر. نتايا راه 3 متر. أنا 4 متر. خاطر 4 متر ني سي لو مينيموم. نمزي الكاياكينا شحال نسا شحال يجا واكي يجا 2 متر. يجا 2 متر. 2 متر يجا صافي واكي يفا إلى ريغلومونطاسيون. يفا إلى ريغلومونطاسيون صافي مسيو بياكي. مسيو بياكي يسال الحق. أنا وسالني الحق مسيو أ. مسيو أ صافي لي زوفيرتور اللي كيدير هذاكي يقرا اش تدير. زعما نورمالمون يسهل سي با كومبليكي. فوالا مكانش كمل لافير. بودار دو ناك لا بي سي كل سيرفيسينس نتمنى غير 3 مكانش كمل لافير. فوالا مسيو بياكي ما يغير الصواب يمسفهمك مسيو أ. دافني سوليسيون بعد نقارنس. De toute façon l'essentiel nous fait بلي مسيو بي يغلط. مسيو أ يسارحق. سورا المقيل اش يخدم السيرفيس ديال البانين. السيرفيس ديال البانين اش خاصني نخدم. يخدم كان ان بي في. ان بي في يفالو لا لاخيش ليطا دي ليو يمشي يبنى واخا مني يمشي يصبح هو كاينني اكسيتيرا. ومن بعد نوك ساني حق نولي ساني حق سي تو. سي سكيل بو فير. ومن بعد لافير ومن بعد زعما تروحو جيستيس لافير. بون البي في ني سخدم لا ميري وينا يغاسي حوايج لا جيستيس. كومي زعما مسفهمنا واش مسفهمنا دافن اون سوليسيون. مي ما هبط لا جيستيس. بون مسيو اياكي فوالا تاكي اون جيستيس. فوالا تاكي ما هي تاكي اون جيستيس. ومن بعد ما تعوضوك على ليكسبيرتيز تعوضوك شي ناس خاطر الجوج ne va pas délibérer كاكي. توجور يدوموند لافي دي زيكسبير. هكذا يبان خاطر الجوج يسين على كلش. دونك توجور تدوموندي لافي دي زيكسبير. ماشي كان كيقول كاين الباتيمون لا ميم كيستيون ميديكال كيستيون لي زاكسيدون دو فواتور اي تو. Le juge a demandé l'expertise. Une fois qu'il fait l'expertise née, sur la base de l'expertise née, on va juger l'affaire née, de faire un jugement. Ou il y a rien à l'affaire. J'espère que je fais bien, normalement, sur la base du document qui est le code de l'urbanisme. Donc, quelques trucs pour venir sur le droit, la justice. بروبليم هاكي كنغانيكو يقبايا بروبليم بوكيل.
des fois ترفض الشرع تغيمي 10 ans تغيمي 15 ans. هكا لابروش الفيديو أو على خير زول في الأول.